هلا وحبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير وانتم تشاهدون هذا الفيديو. نبدأ بالفيديو ونقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعجل فرجه يا رب العالمين بحق محمد وآل محمد. طبعا طريق الإمام الحسين هو طريق الجنة، طريق الإسلام والمسلمين. روح نواسي السيدة زينب بمصابها الأليم، وأكيد بالطريق كل من الذكر فقط واقعة الطاف والسبايا وشون أسروهم، ومقيدات بالصياط، مزنجلات، مشي على الأقدام حفاي هن والأطفال، شون يعني عطش، أكل ماكو. فما يجي ببالكم انتم تشوفون فقط هاي الواقعة الأليمة. رب كان يكون بعونهم، ورب اللي مصبرهم ومنطيهم أكيد الصحة والعافية، لأن بعد أمة أهل البيت ماكو مثلهم، ماكو مثل صبرهم، مستحيل. فبعض التعليقات اللي تجي راح تقولون بطلوا هاي الخرافات، بطلوا هاي الدعايات، بطلوا هذا التخلف. احنا ما نبطل، احنا شيعة الإمام علي، احنا شيعة الإمام الحسين. يعني انتم تتصورون احنا نبطل وجاي تجي من كل الطوائف؟ بالطريق شفنا المسيحي، شفنا الصائبي، شفنا السني، الحمد لله والشكر كلها تؤمن بعقيدتنا، تقولون عليها متخلفة. كلها جاي تجي على مسيرنا، على طريقنا. يعني احنا ما جاي نروح على طريقهم، هم يجون على طريقنا، لأن هذا طريق الإسلام والمسلمين. مستحيل يمنعون، مستحيل أحد يمنعهم مهما كانت الظروف. يعني إذا كان تفجير، كان أي شي، مستحيل هاي الزوار تنمنع. انتم لو تشوفون المشي شلون يهلك، شلون يتعب، شلون رجليكم تورم. يعني بحيث احنا وصلنا يعني منتهين من التعب، منتهين، بس الحمد لله والشكر وصلنا بصحة وعافية، ورجعنا لبيوتنا سالمين غانمين. بس رجعنا نص الطريق مشي لأن سيارات ماكو، وهم أكيد يمنعون السيارات ويقللون السيارات على الزوار على مود يتأذون، على مود يمنعون ما يجون مشي. ليش؟ على مود هو واحد من يوصل تعبان بعد ما بيحيل يرجع، فبس السيارة يصعد بيها على مود يرجع لبيته. إذا هم يمنعون السيارات فالإنسان شنو يكون بعقله وتفكيره؟ طبعا احنا رجعنا نص الطريق مشي، بس الحمد لله والشكر. يكون زوار أبي عبد الله الحسين يمشون وما يقطعون الزيارة أبد نهائيا، لأن هاي احنا صارت عقيدة عدنا، والحمد لله والشكر. قولوا علينا متخلفين وقولوا أشكال، احجوا، احنا ما نهتم نهائيا. إذن للطبوب وإذن تطلع. طبعا متابعين الحلوين، عائلتي الثانية أكيد بالمشي دعيت لكم وصورت لكم من دعيت لكم ومشيت لكم خطوات، ويا رب إن شاء الله مستجابة بحق محمد وآل محمد. خليكم بالفيديو وطلبوا مراتكم، وإن شاء الله حوائجكم كلها مقضية بحق هذا الطريق. سيد شباب أهل الجنة بحق هذا الطريق النور. خليكم بالفيديو حبايب قلبي. هذا عباس، إمام العباس، خيلك يا أبو فاضل. هذا القطر اشتريته عراش عراش. ايش فيك جربه واحد يغسل بيها. عصير بطيخ طبيعي زوار. محبوب عجين وينه؟ ولا سلمان؟ عملت هاي السدة؟
مو جهاز، هذا هم المشروع راح يسووا منتزه هذا. اي هذا كلش حلو مسوينه. هذا صوره. يلا نجي لي جاي سياحة. كلش حلو. بس على الشاط. اي هم مجففينه. هذا قطعه سوا بغير مكان. اقول لك سوا بهذا هسه الجسر اللي عبرناه. الجسر اللي عبرناه فتحوه علي. فتحوه علي هذا الشاط. وين؟ اي ذاك الديار تدرين هذا الطريق اكو ناس فقرة ما ماكلين هذا الاكل، بس بالنسبة لهم عيد. اي هذا مو يقول انا اجيب عيالي كلهم. اي خطية على مود شفنا ياكلون. ما نعرف شنو شكل اللحم. أول علاوي علاوي كل هذا مشوا ما طبينا الحسين بعد استنى مشينا. والله احس نفسي النشطة لين اشتغل. اهلا وسهلا. وليد المعجونيات اللي فوقيان لا تسوون خيانه جاي هاي الصعدة. غلط السيارات. يلا ثقيلة تسوي فيك البرد. جيت منورة بيها وتزين أحا خلتني ذليلة وهمين العين أحا فرقاها كتن قلبي الحنين أحا ما أحمي بعدها إلي أنا شردها ما أحمي عليات إلي أنا وين حنا أحا يا دارهن عزيز يا نب عزيز أحا يا دارهن. كلش اشوف الموبايل يحمل. أكثر قرارات الحياة نضجا هو أن تختار أن تكون الشخص الذي تحب أن تكونه بأفكارك وآرائك وطقوسك، وألا تسمح لروحك بأن تتقيد بشيء ليوافق رأي الآخرين وأهواءهم. ذلك يا صديقي هو ما يوسع بعينيك متعة الحياة.
ابو يوسف احنا وين هسه؟ الحسينية. هسه الساعة ب6:10 يعني بدأت تتغارب. إن شاء الله المتابعين الصحة والعافية والسلامة. إن شاء الله الأمة محمد كلها، الما مرزوق بطفل يصير عنده طفل، الما متزوج يتزوج، والما متزوجة تتزوج، واللي ما عنده بيت الله إن شاء الله يرزقه ببيت، وإن شاء الله كل واحد مريض ومريضة الشفاء العاجل، والطلاب إن شاء الله كل الطلاب النجاح. أهم شي هاي، أهم شي النجاح طلابنا. أبو يوسف راح تظل كل سنة تجيب لي الإمام الحسين؟ الله خلانا طيبين. يعني ما تتعاجز أبد؟ حتى إذا صير عجوز؟ لا صرنا عجوز، قبل العجوزين مشان أحسن من عدل. هاي قدامكم. احنا ما دام رايح عند الحسين ماكو تعب. إن شاء الله. هاي الخطوات لأمو وأبوي. صارنا ساعة نمشي خطوات لأمو وأبوي، بعد ندبج لكم على مود توصلكم الزيارة. الطيارة تشهد. اي ذيك الطيارة تشهد. يلا محمد بعد دبج ما نمشي لأمو وأبوي. دبج لهم. خوش ما هاي نمشي لكم إلك ولأبوي بعد تردين. تفضل جواد لفات على الريدان. تفضل لفات على الريدان. اكو ناس خطية ما تقدر تجي مشي، يظلون يباعون باليوتيوب على العالم تمشي يطلبون مراتهم. يعني واحد مني يسوي ثواب ومو شو ثواب. رجع الجزائر. صحيح؟
راحت بقيت اسفج على الطيبين يما بقيت اسفج على الطيبين يما راحت وليالينا المضت بشلون راحان بعد هيهات نلتمس ويا انا لله وانا اليه راجعون وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون رحم الله من ذكر القائم آل محمد بفضل الصلاة على محمد وآل محمد. يا حسين ومصايا يا حسين ومصابة صوتك بارك الله بك نشر حفظك الزهرة إن شاء الله يا رب يقضي حوائجكم ويشافي مرضاكم الصلاة على محمد وآل محمد. يا حسين ومصابة العجل العين سجابه حمش وما كذب وحاشا. عندما يزداد عطاؤك فوق حجمه يصبح عليك واجبا، وحين يصبح واجبا ستصبح مقصرا في أبسط الأمور. عود نفسك على العطاء بما ترضي به نفسك لا بما ترضي به الناس، فإرضاء الناس غاية لا تدرك، وإرضاء نفسك ما يجب عليك إدراكه. بالسيارة يقول ما أقدر ظهري. إيه إذا ما تقدر ما أنا أحس بالسايد بالنص بالخصوص الى موتى مقيمي هذا المجلس المبارك رحمه الله وفضل الفاتحه بخلقه بصلاه محمد وال محمد صلى الله
ركب جرف الهنية يا خويا بحوايفها ركب جاب الهنية قالت بجت لك خويا بجت لك السما بعاشور يا الله بجت لك يوم الخيل بضلوعك انا بجت لك وساب الواد متعيد يا علي يا ابو خويا ابو فاضل وسافه الوايد متعيد بجت لك الفن يا حامل الضواء وعدت شنو؟ العباس سيدي مولاي العباس عباس شمرة علي براحتك يا قمر بني هاشم